نحن الآن أمام دار الحياة للرعاية والعلاج الأمراض النفسية. راح يكون ويانا الفنان المبدع والمتألق فائز. مساء الخير عليك ورمضان كريم عليك. رمضان كريم عليكم وعلينا وعلى الشعب العراقي، وإن شاء الله منصورين، وإن شاء الله ينصر حج الشعبي، وان شاء الله جرجان داعش ماكو ان شاء الله. انتهى. ان شاء الله ونبقى شعب واحد وعراق واحد وايد وحده ان شاء الله. ان شاء الله وان شاء الله اليوم راح نزور المرضى ونشوفهم ونشوف معاناتهم، وان شاء الله ان شاء الله. خليكم ويانا حبايبي المشاهدين، راح نطب للدار ونتعرف على بعض الحالات، وايضا نتعرف على مديره الدار، كم الاعداد الموجودة عليها. خلوكم ويانا. تفضل حبيبي استاذ فاز. ها حجية شلون صحة؟ السلام عليكم. مرحبا يا ست. السلام عليكم. يلا استاذ فاز، الظاهر بعدهم حالات. الله. السلام عليكم. مرحبا يا ست. دكتورة شهد موجودة؟ بس قولي يا قناة العراقية. ان شاء الله. ها خير ان شاء الله. حبيبي استاذ فاز استريح استريح استريح. الظاهر حالات عندهم يعني بعد المفترة لا. فاز عيني. استريح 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 استاذ فاز استريح. تفضل. الظاهر يمكن عندهم حالات. خطير شنو مساكهم؟ يمكن فترة عشاء يمكن نازلين. مساجد خطير شنو مر على هالعمر هذا؟ منو؟ هذا الشاب يعني هاي يمكن فترة استراحة استاذ فاز. اي في صديقي هيك. لا لا خل ما نحكي وياهم، خاف لا شوي يخافون. لا الظاهر شوفهم خايفين، ما اريد اتحدث وياهم، خاف لا تكون عندهم ردة فعل، خاف لا شيء. الله يستر عليهم. شنو هالمساء يا اخي، والله كله مساء مصيبة يعني. الحين شاب شوفه شاب ايش كبره يعني. لا لازم الحكومة توقف تسال عليهم. يعني هو دار اهلي يعني مهتمين بيهم، شوف البيت ما شاء الله مهتمين بيه ورعاية زينة يعني، بيه نظيف. لا هو نظيف، هو المكان نظيف. اي الظاهر يعني مرتبين يعني هاي امور. زين شنو؟ يعني صار لهم هنا فترة؟ ما ادري والله، هسه اريد اتعرف من مديره الدار، شوف صار لهم ايش قد هواي، ايش قد عندهم هنا حالات، يعني ضاعتهم رتات فوق. الله يساعدهم. الله يساعدهم. وشلون الله يساعدهم هاي الامور. يلا ها يلا حبيبي يلا تفضل استاذ فايز تفضل. يلا استاذ فايز. يا الله شنو هاي؟ يا ستار يا ستار. يلا السلام عليكم. السلام. مرحبا دكتورة. اهلا وسهلا، زارتنا البركة، اهلا وسهلا بكم. هلا وعيني. هلا المبدع فايز. هلا استاذ فايز، هلا ومرحبا، اهلا وسهلا بك، زارتنا البركة اليوم بكم، حيا الله بكم. طبعا اسفين على الازعاج والتاخير. اهلا وسهلا بكم. اي والله شوي تفضلوا عين تفضلوا. انا عندي شغل وهذا تاخرت. فاز شوي اعتذر اعتذر هواي عندي شغل. نرجو المعذره من عندكم. لا لا ما شلون الدكتورة شهد؟ ان شاء الله شلونك عيني؟ شلونك استاذ؟ والله اليوم نريد نتعرف على طبيعة. شلونك استاذ؟ شلون صحتك؟ شلونك بعد؟ الحمد لله الله يخليك حفظك الله. بداية نريد نتعرف على طبيعة الدار، يعني جينا احنا والفنان المبدع فائز. حيا الله بكم. دار الحياة ان شاء الله. ايش قد يحتوي على اعداد؟ شو وقت تاسس هذا؟ احنا 2010 اسسنا هذا الدار. من 2010. يحتوي عندنا تقريبا 20 حاله. هذا الدار هسه حاليا. حالات نايمة، حالات يعني قاعدين لحد الان. اي شفنا احنا قاعدين. اي شفنا. اي يعني بعضهم نايمين يعني خاليهم، حالات عندنا لا يعني قاعدين اليوم. مهتمين بهم يعني موفرين لهم الراحة. جيد يعني كلش زين جيد. دكتورة يعني. تعرفين هاي يعني حالات شوي يعني يحتاج لها عناية لا احنا بالنسبة للحالات يعني شوية احسن. حالاتنا يعني زينة، بالبداية من جابوهم يعني ما كنا مسيطرين عليهم، كنا مسيطرين على هواي شغلات. من جابوهم شوية يعني ارباك الحالات اللي عندنا صارت، شوي شوي سيطرنا. دكتور مسيطرين عليهم يعني ما اريد تكون رده فعل او كذا، اريد ماكو اي اشكال يعني ما بيهم خطورة، ما اريد شو اسمه. دكتور قال ما جبتوهم يعني ما جابوكم لا يعني مثلا شلون يعني؟ يعني الحالة النفسية يعني من بيتهم. اهلهم جابوهم؟ اي اهلهم جابوهم. اهلهم يعني بيتهم. اي زين ما سالتوهم شنو الحالة النفسية اللي بيه؟ شنو شو اسمه يخلوه هنا؟ المريضة هاي اللي عندنا صبيحة. نقدر نشوفها؟ خلينا نشوفها دكتور. تعالي ماما هيفاء. الله يساعدهم. هاي الظاهر اهلهم فايز هم من المريضة الصبيحه. زين يعني اهلهم ما اعرف. اي اهلهم جايين. انتم ما سالتوهم يعني ليه جبتوهم؟ صبيحة ايش فيها هاي؟ صبيحة هاي خلاف هي وزوجها وبنتها ماتت قدامها. اي فتاثرت، جابوها حالتها يعني مأيوس من عندها. يعني مصدومة لان كلش مصدومة. اي زين هم جوكم يعني. يعني واحد من الدولة جاكم شيء وصلنا لهم؟ لا، احنا ندعم نفسنا في نفسنا. اهليه هاي فاز. اهليه هاي، احنا الدعم مالتنا يعني اهلي، هذا اسسنا 2010 دار الحياه. فهاي جايبيهم اهلهم يعني وخليهم مكان اهلي ودا يقدمون الله يساعدكم. يعني ما بيهم اشكال، احنا سيطرنا قلت لك على حالات بعضها هواي. يعني زينه. يعني ماكو اطفال بيهم؟ لا، ما عندنا اطفال. ما في شيء. شوف هاي حاله عندنا. هاي الحاله اللي هي صبيحه. هاي صبيحه خطيه اللي شفناها. تعالي صبيحه. صبيحه شلونك؟ تعالي. شلونك يوم؟ ان شاء الله بخير. هذا استاذ فائز اللي نشوفه بالتلفزيون يوميا، شفتيه اللي يطلع بالبرامج؟ لا حول ولا قوة. هذا استاذ فائز شفتيه اللي يطلع بالبرامج، نقعد بالليل على التلفزيون. هاي شنو هاي اللعابه دكتورة؟ هاي اللعابه بتها. هاي بتها اللعابه متعلقه بيها، تقول هاي بنتي. انا اشوف فائز تصور لحد الان بنتها. صبيحه شنو تعاني من عندك؟ لا حول ولا قوة. لا بعدها يعني لحد الان بعدها هي نفسيتها. مودي لا ما حد ياخذ بنتك، ما حد. لا حبيبتي ما حد ياخذ. لا حبيبتي لا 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 ما حد ياخذ بنتك. لا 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 حبيبتي لا لا ما حد مرتاحة هنا، مرتاحة؟ مرتاحة؟ لا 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 ما ناخذ بنتك، كمك مرتاحة انت هنا؟ لا لا ما ناخذ بنتك، ما ناخذها والله. لا مأساة يعني استاذ، قلت لك مأساة، احنا اللي شفناه هنا بدارنا مأساة. شوف حالة ثانية خطية خل ترتاح يعني. تعالي ماما هيفاء. الله يسلمك. لا لا يوم ما حد يوصل يمك، يوم ما حد يوصل. وديها ماما. دكتورة صار ايش قد هنا؟ وجيبي لنا الحالة مال الأمير. صار ايش قد هنا؟ ايش قد هنا صار؟ صار لها سنتين أدنى. يعني حالتها ما تطورت. لا تحسنت شوية أحسن الحمد لله. أهلها يجوها هنا هم يزوروها؟ لا كانت يجون أقربائها بعد ما يجون، يعني هي خلافية وزوجها وأختها هيك حالتها يعني صدمة شلون صارت عندها حالة يعني. زوجها موجود؟ زوجها مفصولة هي. يعني هو اي مفصولة. شكلها الله لا يعطيه العافية. يعني هي مشكلة، يعني أنت قاعد تتزوجين وصار عندك حادث يعني بنتك راحت. اي لازم. فهو حالة يعني وفاة بنتها انصدمت وتأثرت ببنتها. ما اعرف يعني شلون واحد هو يريد يستقر، يعني صارت عندك طفلة وراحت من ايدك. قلت قاعد زوجتي بعد الحياة هيك يجوز. زين امير شنو مشكلته امير؟ امير شنو؟ امير مشكلته شاب يدرس بالكلية، اهله مقتولين قدامه. ها؟ اهله مقتولين قدامه، هذا امير. امير. امير؟ مولا شلونك؟ امير ماما، امير، امير هذا ضيف يمنا الاستاذ، يلا سلم. شلونك حبيبي امير؟ هاي استاذ فائز. شلونك؟ ضيفنا اليوم، شوفه رحب هنا سلم عليه. شلونك؟ يحكي دكتوره، يعرف يعني يقدر يعني شويه قام احسن، قبل لا ماكو اعصاب يعني هرجه بالعياده. زين وهسه؟ هسه شويه زين يعني احنا مسيطرين عليه. بس ينتبه من تحجون وياه، ينتبه؟ ينتبه اي، بس من يعصب لا. يصير عنده اعصاب يعني. اموره حبيبي. امير؟ اموره حبيبي. لا ما جوي. لا ما جوي. ما جوي ما جوي. شنو هاي دكتوره؟ شنو يعني جو؟ يعني اللي قتلوا اهله يعني اجوي. الله لا يعطيهم ان شاء الله. هو لك انت حاير بنفسك، حاير بالعالم. اموره حبيبي. امير؟ شو محتاج؟ امير ماما امير. يعني يصير شوف الاستاذ يحاكيك امير. اموره الاستاذ ويانا هنا. يعني قدام عينه؟ اي قدام عينه. قدام عينه يعني قاتلين اهله قدامه. اهله وين هو يعني؟ اهله هذا بالناصريه. قاتلين قدام عينه يعني مأساة هاي، شو يصير بيها؟ يعني ظلم. جريمة. حالات الله يساعدكم عليها الحالات. والله جريمة. يعني حالته من جابوه مؤثرة إلى درجة خطير هذا الشاب. بينما هو يعني زين اهله كلهم دكتورة؟ ها؟ كلهم اهله؟ كلهم اهله اي كلهم قاتليهم. زين جاب لكم اياهم منو يعني؟ شوارين؟ لا جابوه ناس اقربائه من بعيد، جابوه تركوه راحوا. يعني ما جاوا عليه، صار له تقريبا هو يعني فوق السنتين عندنا هنا. الله يكون بعونك، اتمنى لك الشفاء ان شاء الله حبيبي امير. اموره حبيبي. قلبك. تحتاج؟ ما محتاج شيء. ما يقدر يحكي حتى ما يقدر. خطيه خليه يرتاح. هيفاء تفضلي. يعني منوع عندكم يعني الحالات موجوده؟ اي عندنا حالات. اخذي ماما. نقدر نشوف حاله اخرى؟ شنو الحاله؟ يلا اخذي ماما. شنو عندكم الحاله؟ رجال عندكم ثاني؟ عندنا رجال. شبيه اللي هو طالب. نقدر يعني نطلع عليه. هسه احنا قلت لك عندنا بالركاب حالات نساء وحالات رجال. هذا طالب يحب بنت عمه. إيه؟ ومن حبه لبنت عمه حتى وجهه يعني شوهها بالتيزر، لان مشى عليها وما نطوه اياه. ما نطوه اياه وعلى ايش يسوي بيه؟ لا ما نطوه اياه. وخريج؟ اي خريج كليه. وما نطوه اياه وبنت عمه يعني بنت عمه. شلون هاي عم؟ شلون نفسيات هاي؟ ما اعرف. اول ما فتت للغرفة شفته، ما احكي لكم شوف ايش صار بيه. شنو؟ تفضل. والله لا حول ولا قوة الا بالله. طالب طالب هاي شنو؟ طالب طالب حبيبي. طالب؟ طالب. هذا طالب هو؟ اي هذا طالب. طالب طالب. لا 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 ما ادري ايش يسوي دكتورة. شوفي دكتورة. طالب؟ دكتورة خب مو دكتورة خب مو مأذي شيء هاي. لا لا ماكو خطورة؟ طالب حبيبي. ها؟ اي شيء ما يسوي. حبيبي. طالب حبيبي شلونك؟ شلونك؟ رجاء بس شوية الكاميرات. يعني شوية شباب شوية خاف لا شباب من رخصتكم. خليه يهدى شوي خاف لا تصرف. شيلي شيلي. طالب حبيبي شلونك؟ رخصتكم شوية الكاميرات. سمعنا عندك حبيبه طالب. شنو شو اسمها حبيبتك؟ شو اسمها حبيبتك؟ شو اسمها؟ شو اسمها؟ فروحه. فروحه. شلونها فروحه؟ تحب فروحه؟ لا لا لا. طالب طالب لا. طالب طالب حبيبي. عيب طالب عيب طالب عيب. لا لا دكتورة عيب. دكتورة ترى رجاء قلت لك انا اريد حالي يعني مسيطر عليه. لا مو هيك دكتورة. تعال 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 تعال. لا لا اهدى اهدى لا لا تعال تعال طالب. لا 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 شلون اتركه؟ شلون طالب شلون اتركه؟ غرب شنو فيه؟ محمود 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 ما يأذي استاذ ما يأذي. شلون ما يأذي؟ تعال تعال طالب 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 يلا اقعد. ايه يا يلا استريح اقعد اقعد اقعد. دكتورة ماكو حاله يعني او طريقه تهدينا بيها؟ لا اي اشكال ماكو بالموضوع. وشنو يا اشكال دكتورة؟ قلقنا. لا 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 ما يسوي. قلقنا وين؟ على ثقة يعني ما يسوي. تعال فاز. شنو؟ لا ما من هو هذا؟ من هو؟ لا لا طالب حبيبي. يعني طالب محمود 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 طالب. كافي عاد. طالب بس استريح يمي. يسولف وياك. اضربك ابره. اضربك ابره. يضربين ضربين دكتورة. دكتورة بس شوي. دكتورة كان قلت لك حاله مسيطر عليها مو لهالدرجة. دكتورة دكتورة بس طالب حبيبي. اكو فد شيء عندنا هي فد شيء. يطلعنا الكاميرات يا دكتورة. الكاميرات يعني شوية. طالب طالب حبيبي. طالب. دكتورة مو مؤذي رجاء. لا لا ما مؤذي يعني كلش حاله. ايش محتاج؟ لا لا. يلا يلا يابا فروحه تجيب لك اياه. تجيب لك اياه. تجيب لك اياه فروحه تيجي. اجيب لك اياه اجيب لك اياه طالب. اقعدي هنا يلا. عافية. اقعدي هنا. عافية الله يعافيك. هلا طالب. طالب. تفضل استاذ استريح. زين عنده فد. لا عنده موهبة هسه راح يقدمها لكم. شنو شنو ايش عنده؟ شنو موهبة؟ ايش عنده؟ موهبة ايش عنده؟ ايش عنده؟ لا دكتورة. بس المشكلة شنو؟ انضرب ما احكي، شوف الضربات وين. طالب ولا طالب خليني احكي وياك. لا طالب اقول لك هذا شوف طالب طالب عيب وخر طالب تركني لسانك. لا طالب عيب ولا طالب ولا انا اجيب الابره. لا لا الله ولا فريحه. تعال هيفاء. طالب هيفاء ما يصير كذي. لا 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 ضربه ابره احسن. لا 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 خليه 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 براحتك. لا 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 خليه براحتك. تعال تعال هيك تعال تعال هيك تعال. لا عيب تعال يا ماما طيني. لا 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 ما يجي ما لا ما في طالب. شنو انا على ابو علي ما طالب علي ما انت يغلط هاي. لا ابوي ابوي ما هو طي ابره هذه شنو؟ لا خطيه لا لا. وشنو خطيفه؟ شو بده يسوي؟ تجيك وين روحها بس تتزوج نجيب لك اياها تتزوج مو بهالطريقة. يا تتزوج ابا اقعد تتزوج هاي تتزوج. طالب اهدى حبيبي اهدى. طالب حبيبي سوي الله بس اقعد. لا حول ولا قوة الا بالله. تعال فاز تعال هيش اقعد ارجع ارجع ارجع. طالب حبيبي تفضل استاذ استريح. هدى هو هدى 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 استريح استريح استاذ هدى. يلا فدوى قلبك يلا حبيبي يلا يلا فاز يلا طالب يلا اهدى حبيبي يلا. اليوم جاي راح نصور راح نصور وياك. انا اموت عليك انا احبك طالب. انت تحب؟ لا لا حبيبي لا. لا لا لا. عيب، يلا كافي عاد، يلا ضيف عندنا اليوم. لا حول ولا قوة الا دكتور، انا قلت اليوم بالعيادة مالتنا. دكتورة جان تجيب الابره. لا حاله مسيطر عليها. لا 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 يعني مو حاله تجيب لنا ما مسيطر. اعتذر من يمك، اعتذر من يمك، الحالة لان شاف الكاميرا شوية. الكاميرا طلعناها يا دكتورة، ما في شيء يعني. انا ترى ويا ضيف مسؤوليتي. اعتذر من عندك استاذ. هو دكتورة الضيف مسؤوليتان صار فشي وتصرف. دكتورة وشنو؟ شنو؟ طالب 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 شنو يا دكتورة؟ شنو بطيح لي يلا ارجع لمكانك، خلي يقعد الاستاذ يسولف ويانا. يلا عاجبك هيك دكتورة؟ عاجبك هيك التصرف هذا؟ لا ما عاجبني، اعتذر استاذ، قلت لك انا من يمك اعتذر. امشي فاز، امشينا، ما معقولة هيك هاي، امشينا. لا لا امشي فاز، امشي لا نروح. ما معقولة هيك، امشي. لا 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 بس لا لا دكتور اطلع، لا فاز امشي، لا فاز ما في شيء تصرف. امشي فاز، امشي امشي. لا بس دكتورة قلت لك حالتها مستقرة. طالب دكتورة طالب بس امشي فاز، امشي امشي فاز. لا يا محمد، لا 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 جيب له. طبعا والداخل صار يمكن 4 اشهر 5 ما شايفه علي. حبيب قلبي جيبوا له مي زعل زعل، جيبوا له مي. لا لا بروح ابوك، بروح ابوك، لا تريد تطلع، والله والله تريد تطلع.